السلام عليكم. وعليكم السلام. ماذا تفعلين هنا؟ العب. وماذا لعبتي؟ يا لعبة لعبتي؟ القطار. زين، اليوم اكو فرحة ومناسبة كلش عظيمة، اليوم شكو؟ ولادة الإمام العباس. عافية، اليوم ولادة الإمام بفضل العباس. ايش قد بشعبان؟ 5 لو 4؟ سويت لك هيك. انت شو اسمك؟ زينب. زينب. زينب، حلو الاسم زينب، مو صح؟ اي. زين، انت ليش لابسه حجاب؟ ما انت ليش لابسه حجاب؟ يعني كبيرة. وبعد. زين، انت ايش قد عمرك ولبست الحجاب؟ 7. 8. 8. بالمدرسة قالوا لك لازم تلبسين حجاب لو بالبيت؟ لا، أنا بوحدي. أنت؟ يعني شفتي صديقاتك لابسات حجاب ولبستي؟ اي. زين، ليش البنية تلبس حجاب؟ عمل ستر. عافية، عافية بطلة، الله يحفظك إن شاء الله زنوبة، وإن شاء الله أشوفك أحلى زينب بالدنيا. هسه يا لعبة تريدين تلعبين؟ دولاب. دولاب الهواء؟ ما تخافين توقعين؟ لا. اسوي bye الكاميرا. bye. يلا خلينا نروح للدولاب.